السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك كنا وصلنا في لابارتي 3 بيان سور في لا كوريكسيون ديال الكونكور التعليم السنة ديال 2020. دونك partie 3 préparation d'un solution tampon. Donc à la on dispose des solutions aqueuses suivant de même concentration C égale à 1 fois 10 à puissance moins 2 mol par litre. Donc on a grand A solution d'ammoniac, grand B solution d'acide chlorhydrique, C solution hydroxyde de sodium, ainsi de suite. Donc à la on désire préparer un volume V égal à 100 ml. Donc هنا الهدف كامل من هذا الشيء هذا هو غادي نحضروا واحد سوليسيون طامبون اللي الفوليوم ديالو égal à 100 ml d'un solution tampon de pH égal à 9,5. Bien sûr, solution tampon pH ما كتغيرش. À l'aide de solutions citées, on notera V1 et V2 les volumes respectifs de ces deux solutions. Bien sûr, عندنا البروميير سوليسيون هنا والدوزيام سوليسيون هنا وهنا عندنا لي فوليوم. بون باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا دونك غادي ناخذوا البروميير كوبل هذه وغادي نخدموا عليه. داكور دونك هي سوليسيون دامونياك مع لاسيد كلوريدريك. دونك غناخذوا هذا ليكزامبل هذا وغادي نخدموا عليها. دونك سوليسيون طامبون دائما كنعرفوا ان بي اش ديالو كتساوي هي بي كا ا بلس لوغ ديال لا باز بيان سور الكونسونطراسيون ديال لا باز على الكونسونطراسيون ديال لاسيد. داكور دونك حنا نوصلوا لهادي انطلاقا ناخذوا ليكزامبل وغادي نوصلوا للعلاقه اللي يمكن لك تستخدمها بالنسبه لاي ريبونس هنا وتفيريفيه شكون هي اللي صحيحه. بون نمسحوا هادشي هذا. دونك قلنا ناخذوا ليكزامبل ديال هذا. دونك عندنا بيان سور مع لاسيد كلوريدريك غادي ترياجانا. دونك لاسيد كلوريدريك شنو عندنا اش 3 بلس اش 2 الكوبل الاولانيه والكوبل الثانيه هي ان اش 4 بلس ان اش 3. دونك ليكواسيون دو رياكسيون كيفاش غتجينا ان اش 3 بلس اش 3 بلس اش كيعطينا سيدي كيعطينا ان اش 4 بلس اش 2. داكور حد هنا مزيان. دونك نديرو الطابلو دافونسمون بالنسبه ل ان اش 3 اون نوت بيان سور ان اش 3 سي 1 في 1 بالنسبه ل اش 3 بلس اللي عندها نيميرو 2 دونك سي 2 في 2 هذه ليطا انيسيال 0 0 في ليطا فينال بيسكو بيان سور عندنا هذا لاسيد فور دونك هذه غادي في ليطا فينال غادي يولي 0. دونك هنا يولي عندنا سي 1 في 1 موان سي 2 في 2 وهنا غادي يولي لنا سي 2 في 2 بيان سور غادي اونكسي. دونك دابا خصنا نخرجوا الكونسونطراسيون ديال ان اش 3 والكونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس. كونسونطراسيون ديال ان اش 3 ايغال كوا ايغال هاد لا كونتيتي دو ماتيير لي سي 1 في 1 موان سي 2 في 2 بلس ديفيزي بليتو سور فوليوم توتال اللي هو في 1 بلس في 2. داكوغ حنا خرجنا الاولانيه خرجنا الثانيه كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس ايغال كوا ايغال هاد لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي سي 2 في 2 ديفيزي بار في 1 بلس في 2. والبي اش ديال هاد السوليسيون هذا شنو كيفاش كتكتبنا هي بي اش كنا ديجا قلناها كتساوي لنا هي بي كا ا بلس لوغ ديال الكونسونطراسيون ديال لا باز اللي هي هذه على الكونسونطراسيون ديال لاسيد. دونك مشينا هاد فيدو مع هاد فيدو مشينا هاد في 1 بلس فيدو مع هاد في 1 بلس فيدو اللي تعطينا هي سي 1 فوا في 1 موان سي 2 فوا في 2 ديفيزي بار سي 2 فوا في 2 بويسكو عندنا ميم كونسونطراسيون. دونك مشينا هاد السي مع هاد السي مع هاد السي نسحو الفوق. دونك شنو بقى لنا هنايا بقى لنا بي اش ايغال بي كا ا بلس لوغ دو كوا لوغ دو في 1 مو في 2 ديفيزي بار في 2 ياك هي نفسها بي كا ا بلس لوغ دو في 1 سور في 2 موان 1. دونك هادي هي بي اش حد هنا مزيان. دونك نجيبو هاد البي كا ا لهنا دونك كتولي لنا بي اش موان بي كا ا ايغال لوغ de V1 sur V2 moins 1. دونك باش نحيدو هاد اللوغ خصنا نرفعو هادشي كامل 10 على بويسونس. دونك كتولي لنا 10 على بويسونس بي اش موان بي كا ا ايغال V1 sur V2 moins 1. دونك هاد V1 sur V2 moins 1 دونك moins 1 نجيبوها للوتر كوتي دونك غتولي لنا هي V1 sur V2 ايغال 10 على بويسونس بي اش موان بي كا ا شي كامل بلس 1. دونك moins 1 نجيبوها الاخرى تولي لنا بلس 1. دونك هذه هي الغولاسيون اللي غادي نخدموا بها. دونك في اي كا غادي نخدموا بهاد الغولاسيون هادي. داكوغ
فقط نديفيزيو في 1 سور في 2. دونك من باش غادي نفيريفيو عندنا البي كا ا هنايا وعندنا بي اش. دونك فقط غادي نفيريفيو غادي نفيريفيو بي كا ا ديال شاك سوليسيون. بالنسبه لي غادي نفيريفيو ديال هاد السوليسيون هذا. دونك في 1 سور في 2 في 1 سور في 2. دونك غادي نديفيزيو في 1 اللي هي 75 ديفيزي بار 25 ايغالا 3. وبالنسبه للبي اش هذه دونك بي اش عندنا هي 9.5 اللي هي هذه موان بي كا ا غادي نديرو ايغالا ميم شوز سي 3. دونك لا بون ريبونس اللي هي بي. اذا فيريفينا بالنسبه للشوا ا بالنسبه للشوا ا دونك غادي يخرج لنا هنايا. دونك هنايا غادي يخرج لنا كونتراديكسيون. دونك ما غاديش يكون عندنا. دونك غادي تخرج عندنا هذا الكوتي هذا ما كيساويش هذا الكوتي هذا. ميم شوز بالنسبه لهنا وبالنسبه لهنا. Bon, on a la partie 4, stabilité du chlore en solution aqueuse. Donc, le chlore se transforme lentement en acide chlorhydrique selon la réaction de l'équation chimique. Donc, on note bien sûr P de Cl2 et P de O2, la pression partielle des gaz. Donc, F la constante de Faraday, donné bien sûr potentiel standard بالنسبة للكلور عندنا 1,36 فولت. بالنسبة للدوزيام كوبل عندنا الأكسجين L. donc le potentiel standard égale à 1,23. donc première question fin de la partie قالك c'est l'expression des potentiels oxydoréduction E1 bien sûr بالنسبة ل Cl2 Cl- و E2 بالنسبة O2 H2O. Bien sûr, باش نحددو le potentiel oxydant réduction. Donc, il suffit bien sûr d'écrire ou bien l'équation ou bien la demi-équation de chaque couple. بالنسبة للبريمير couple عندنا Cl2 gaz Cl-. ياك هذه بالنسبة للبريمير couple. دونك هذه هي البروميي كوبل. دونك اذا درنا الدومي ايكواسيون ديالها شنو عطينا Cl2 بيان سور غادي يعطينا Cl-. هنا عندنا 2 Cl دونك يسوفي ملتيبلي بار 2. بيان سور هنا عندنا 2 شارج نيجاتيف اون فا اجوتي 2 الكترون هنايا. داكوغ حدنا مزيان. دونك هنا باش نديرو بالنسبه لهذه عندنا E1. دونك E1 égale potentiel standard E0 بالنسبة ل Cl plus 0,06 divisé par n nombre des électrons اللي هي 2 bien sûr log ديال ox على الريد. الاوكس هو هذا اللي هو اللي معاه لي زيليكترون. bien sûr هذا à l'état gazeux. donc غادي ناخدو pression partielle. donc pression partielle de Cl2 divisé par concentration de Cl-. bien sûr un coefficient stoichiométrique 2 à la puissance 2. هذا بالنسبة ل E1. بالنسبة للثانية عندنا الدوزيام كوبل عندنا O2 bien sûr عندنا O2 l'état gazeux عندنا H2O. donc l'équation de bilan كيش غادي تكتب. donc عندنا O2 l'état gazeux se transforme en H2O. bien sûr خصنا نيكيليبرو هاد l'équation هادي. donc هنا عندنا جوج ديال O2. دونك هنا يسوفي الملتي بار 2. دونك هنا شحال دي H عندنا ولا عندنا 4. دونك بلس 4 H بلس. بيان سور عندنا خصنا ايكيليبرو لي شارج بلس 4 الكترون. داكوغ هادي هي ليكواسيون دو بيلون بليتو. هادي هي الدومي ايكواسيون ديال هاد الكوبل هادي. دونك نكتبو E2 ايكال هو البوتونسيال ستاندار بالنسبة للأكسجين 0,2 بلس nombre des électrons اللي هو عندنا 4 هنايا. دونك 0,06 divisé par 4 fois log ديال الاوكس على الريد. الاوكس هو هذا. دونك pression partielle de O2 pression partielle de O2 plus fois هنا ما نساوش H plus fois H plus à la puissance 4. وهذا دونك هذا الكونسنتراسيون ديالو كياخد واحد لأنه اون اكسي. دونك إذا لاحظنا هنايا بالنسبة لهذه الأولى دونك غادي نلقاوها إذا لاحظنا هنا لهذه مع هذه. دونك غادي نلقاو بي هي لا بون ريبونس. دونك بي هي لا بون ريبونس.
Maintenant 15 قال لك la constante d'équilibre K associée à la réaction d'équation chimique précédent vous. Donc déjà هضرنا على K قلنا K دائما غادي تجي وتديرها كاع 10 على puissance هنا غادي دير N هنا E1 moins E2 divisé par 0,06. Bien sûr E1 دائما كيكون كبير من E2. دونك هذه راه ديجا شفنا في السؤال اللي قبل. دونك ابليكاسيون نيميريك ما تحتاجش دونك في المباراه بلا ما تبقى دير اون ايكيليبر غادي دير هاد E1 كتساوي 0 هاد E2 كتساوي 0 تبقى طاول في الكالكول. دونك هذيك راه غادي يدير لك على الوقت وفينالمون غادي تخرج في هاد الريزلتا يعني واخا الدور حتى تخرج في هاد الريزلتا. دونك باش نفاسيليتيو الكالكول دونك دائما نحفظ هذه ولا شوف كيف درت عقل عليها باش تسهل عليك الاجوبه. دونك 10 على بويسونس دونك النمبر دي زيليكترون اونتر لي دو. دونك اش كنلاحظوا هنايا دونك النمبر دي زيليكترون اللي هي 2 اونتر لي دو بيان سور اللي هي E1 اللي هي E1 بالنسبه هي الكبيره ناخذوا هذه اللي هي شوف هذه اللي هي 1,36 moins 1,23 divisé par 0,06. Donc K, un petit calcul, on va trouver K égale à 2,15 fois 10 à puissance 4. Donc la bonne réponse est D. D'accord. Donc هذه هي الفورمول ديالها دونك احتفظوا بها. دونك راه كاينه دو كيستيون في هذا الكونكور هذا خاص نعيب هاد كا هذه. دونك يمكن لك تربح نقطه بكل سهوله جدا. On efface هذه وندوزو لا كيستيون suivante. Donc 16 قال لك سيدي on suppose négligeable les concentrations initiales. Donc concentration initiale بالنسبة H plus وبالنسبة Cl-. Donc la concentration en ion ديال H plus vérifie la relation. Donc كنعرفوا أن من خلال هاد l'équation هادي غادي نتيريو K شوفوا شنو كتساوي لنا. دونك اش غتساوي لنا bien sûr les produits على les réactifs. donc produit بالنسبة عندنا O2 هنايا اللي هو غاز. donc pression partielle de O2 à la puissance 1/2 فاش في الكونسنتراسيون ديال Cl- au carré bien sûr fois la concentration ديال H plus au carré H plus au carré. d'accord divisé علاش Cl- يعني pression partielle de Cl2 plutôt à la puissance 1 puisque عندنا بالنسبة للميم كونسنتراسيون بالنسبة ل H plus و Cl- دونك غتولي لنا H plus على بويسونس 4. دونك غتولي لنا هي P de O2 على بويسونس 1/2 فوا H plus على بويسونس 4 شي كامل ديفيزي بار P de Cl2. دونك حنا شنو طالبين منا هنايا طالبين منا نحدو هاد H plus. دونك H plus على بويسونس 4 اش غتساوي لنا. دونك هادي غادي نهبطو هذا لهنا. دونك كتولي عندنا K فوا البريسيون بارسيال de Cl2 divisé par pression partielle de O2 à la puissance 1/2. دونك بالنسبة اللي عندها او كاري مشات هادي بقاونا هادو لي 3. دونك لا بون ريبونس دونك فوا بريسيون بارسيال تحت. دونك لا بون ريبونس هي A. d'accord donc on passe vers la question suivante. Donc 17 قال لك سيدي l'enthalpie libre standard delta G de la réaction apport l'expression. donc هنا زادوا لك واحد لي كيستيون اللي اول مره غادي تحط في هاد دونك هاد لا كيستيون هادي اللي اول مره غادي تحط في الكونكور ديال التعليم جو بونس مي في لافاك شفناها بزاف هادي. دونك هاد لا كيستيون دي كي غادي نديرو خرجها. دونك هادي ساهله بالنسبه للبروميي كوبل. شنو كان عندنا H2O donc كيعطينا 1/2 O2 plus 2H plus 2 électrons. donc هادي الا بغينا لونطالبي ليبر ديالها دلتا R réaction bien sûr G شنو كنسميوها هنا دلتا G. donc غادي نسميوها دلتا G1 bien sûr égal à quoi. donc نعرفوا l'expression ديالها هي 2 fois F fois E standard bien sûr le potentiel standard ديال O2 H2O. هذا بالنسبة للأولى. بالنسبة للثانية عندنا Cl2 غاز plus 2 électrons كيعطينا 2 Cl-. دونك بالنسبة لهذه غادي تعطينا دلتا R
G bien sûr 2 سميوها 2 donc غادي تعطينا moins 2F fois E standard bien sûr ديال CL2 CL moins d'accord والدلتا G اللي هما طالبين منا دلتا R G اللي هي 298 كلفن اش كتساوينا هي لا سوم ديال هادو دونك هنا عندنا الموا دونك اون فاكتوريزي بار 2 اف اش غادي يبقى لنا سيدي هي او ستاندار بالنسبه ل O2 H2O موان او ستاندار دو CL2 CL موان داكوغ دونك لا بون ريبونس هنايا دونك عندنا موان CL2 CL موان دونك CL2 CL موان دونك لا بون ريبونس هي C donc la bonne réponse est C. D'accord? حدنا مزيان. Donc on passe maintenant vers la partie 5. Donc partie 5, pH d'un polyacide, avec soit une solution aqueuse de sulfure d'hydrogène, H2S de concentration C égale à 10 à puissance moins 2 mol par litre. H2S est un diacide, on néglige l'autoprotolyse de l'eau et dissociation de l'acide. Donc, on a les données de pKa1, pKa2. Donc, من خلال pKa1 pKa2, donc on a deux acides, bien sûr deux acides faibles. Deux acides faibles, ولكن عندنا واحد الاسيد هو اللي غادي ياخذ البي اش. شكون اللي غادي ياخذ البي اش؟ اللي عنده كا كبيره. دونك اللي عنده كا كبيره هو اللي غادي ياخذ البي اش. وهنا عندنا لي فالور دو pKa. دونك اللي عنده بيكا صغيره هو اللي غادي ياخذ بي اش واللي شكون اللي عنده بيكا صغيره هو هذا. دونك هنا نكونوا انطلقنا من لا بيس اللي هي صحيحه. دونك بالنسبه للبروميي كوبل دونك بالنسبه للبروميي كوبل عندنا H2S HS moins H3 plus نرياجيوه مع لو H2O. دونك l'équation de la réaction تكتبنا H2S plus H2O donc يعطينا سيدي H3O plus HS moins d'accord. donc هذه هي مربط الفرس من هنا غادي نجبدو بي اش. donc الكونستون ديكيليبر donc constant d'équilibre Ka1 égale à c'est bien sûr les produits sur les réactifs donc H3O plus fois HS moins bien sûr divisé par H2S. notez bien هذه. donc بالنسبه للكونسيرفاسيون ديال l'élément H2S donc شنو عندنا H2S plus HS moins égale donc bien sûr هذا مي غادي يترانسفورما غادي يعطينا هاد HS moins هاد لي دو راه هو C donc هي لا كونسونطراسيون C. بالنسبه هذه كونسيرفاسيون ديليمون donc كونسيرفاسيون ديليمون. بالنسبه للالكترون نوتراليتي شنو عندنا الالكترونيوتراليتي دونك لي شارج بوزيتيف ايغال لي شارج نيجاتيف دونك عندنا H3 plus ايغال سي HS moins plus HO moins puisque هذا عندنا ميليو اسيد دونك عندنا HO moins اي نيجليجابل دونك عندنا HO moins نيجليجابل دونك مشات هذه داكوغ. دونك غادي يولي عندنا H3 plus ايغال HS moins donc H3 plus égale à HS moins donc غتولي عندنا Ka1 égale à c'est H3O plus à la puissance 2 divisé par H2S. donc نفاسيو هاد الكوتي للفوق donc حد هنا مزيان. donc شنو غادي تولي عندنا donc عندنا كتساوي لنا هادشي هذا. بالنسبه ل H2S غادي تولي عندنا كتساوي سيدي donc H2S donc غنجيبو هذا لوطخ كوتي وهذا كيساوي H3 بلس دونك غتولي عندنا هي C موان HS موان داكوغ. وهذا هو H3 بلس دونك ايغالا سي C موان H3 بلس دونك فينالمون غادي نلقاو Ka1 ايغالا سي H3 بلس au carré divisé par C moins H3O plus. Bien sûr, dans l'hypothèse O, c'est très grand devant la concentration de H3O plus. Donc, chatouille adna Ka1 égale à C, concentration de H3O plus, divisé par C. D'accord? Donc, la brinage bien sûr, on a au carré. Donc, la brinage de pH. Donc, pH, il y a moins log de la chiada l'île d'Akhal. Il y a 1,5. بالنسبة لهذا تولي عندنا هي PKA1 moins log
de C. D'accord? Donc, application numérique, donc 1 demi. Donc, pk11 est 7 moins log de quoi? De C est 10 à puissance moins 2 égale à exactement la valeur de 4,5. Donc, la bonne réponse est A. Donc, on s'arrête là et je vous confie la vidéo bien sûr اللي جاي. Donc, غادي نشوفوا les concours وحدين اخرين ديال 2019 2018 وداكشي. داكوغ. ما تنساوش bien sûr جيمو بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم.